مساء الخير يا شباب سينيور 1. النهاردة هنكمل مع بعض سلسلة ريفيجن. هنحل امتحانات المعاصر. انا حليت امتحان بتاع المنوفية في فيديو قبل كده. النهاردة هنحل امتحان القليوبية. فيه شوية افكار عاوزين نعرفها سوا. ده الامتحان الثامن في الكتاب المعاصر page 109. اوكي، يلا بينا نبدأ. اول سؤال عندي بيقول لي if one of two roots of the equation is additive inverse of the other. يعني ايه كلمة additive inverse؟ اول ما يقول لي كلمة additive inverse فانت عارف على طول ان ال b equal 0. مين ال b دي؟ ال coefficient of x. مين coefficient of x؟ كل ده اللي هو k minus 9 equal 0. ودي 9 الناحية التانية بالبوزيتيف يبقى k equal 9. يبقى انا هختار 9 على طول. اوكي، اللي بعده the conjugate of the number 3 minus 2i. كلمة conjugate بعمل ايه؟ بغير الساين بتاعة الكومبلكس بارت اللي هو الاي. يعني هنا دي بالنيجاتيف اغيرها تبقى بلس، يبقى 3 بلس 2i. يبقى انا بغير الاي بس اهي. اللي بعديها the equation where its two roots 3i و negative 3i. اول حاجة بعملها لما يقول لي عايز equation اجيب السم of two roots واجيب البرودكت. يبقى انت اول حاجة هتعملها هتجيب السم وهتجيب البرودكت. السم بتاعهم اي حاجة بلس عكسها طبعا بزيرو. بعد كده 3i times negative 3i، يبقى تعالى نعملها سوا. ادي 3i times negative 3i. 3 times negative 3 negative 9. i times i يعني i power 2. i power 2 بشيلها واكتب مكانها negative 1. negative 9 times negative 1 هتبقى 9 بس. اوكي، ممكن نعملها بالكالكوليتر ممكن. اوكي خلاص، جبت انا السم وجبت البرودكت. طب الايكويشن بتتكون ازاي؟ x باور 2 minus sum plus البرودكت. دي الايكويشن بتتكون كده. اوكي، مفيش sum اصلا بزيرو فمش هكتبها. يبقى x باور 2 plus البرودكت على طول اللي هو 9 equal 0. فين هي؟ اهي c. تعالى نشوف اللي بعدها. اللي بعدها عطينا ايه؟ عطينا equation function function first degree، وبيقول لي هي هتبقى موجودة negative ايه فين. فانا هبدأ ايه اشوفها. اجيب لها ايه، ارسم لها number line واشوفها. قبل ما ارسم number line بعمل 6 minus 2x دي واعملها equal 0. هودي ال6 هناك يبقى negative 2x، متنساش النيجاتيف equal دي هتروح طبعا بالنيجاتيف لان قدامها بلس negative 6. طيب هنا times مستخبية تروح هناك divided by negative 2 يبقى x equal 3. يبقى ال x equal 3. يبقى هي دي اللي هرسم عندها. تعال نشوف انا هرسم ازاي. هعمل number line اهو، وعند ال 3 بس هي بزيرو. يعني عند ال 3 بزيرو، وهنا same وهنا opposite. same لمين؟ same لل coefficient of x اللي هي النيجاتيف. يبقى هنا هتبقى نيجاتيف وهنا هتبقى بوزيتيف. طبعا هنا الاكس وهنا الاف اوف اكس. طبعا دي من نيجاتيف انفينيتي لحد الانفينيتي. طيب هو عايز ايه؟ هو بيقول لي not negative. يعني ايه كلمة not negative؟ يعني بوزيتيف وزيرو. يعني البوزيتيف والزيرو. فين الجزء البوزيتيف؟ اهو. والزيرو يعني عايزة الثري معايا. يعني عايزة كل الحاجات. طبعا الحاجات دي اللي من نيجاتيف انفينيتي لحد الثري والثري كلوزد. طيب كل الحاجات دي اقل من 3 ولا اكبر؟ طبعا اقل، لان انا ماشيه 2 و1 وهكذا. وهنا بقى بزيد. خلاص يبقى كل الاقل من 3. يبقى اختار x less than 3. less than هنا ولا less than دي؟ لا انا عايزه الزيرو، فهاخد less than or equal. اوكي، يبقى اختار less than or equal. اظن سهل. تعال نخش على الجزء اللي بعدها. يبقى دي اختارنا less than or equal. اللي بعديها بيقولي برضو عايز الايكويشن دي، وبيقولي ان هي ليها two different and real
and their loads. طب بنعملها ازاي دي بقى؟ دي كنت بعمل ايه؟ بجيب ال discriminant b باور 2 minus 4ac وبيكون real و different يبقى more than 0. طيب لو قال لي real و equal يبقى equal 0. طب لو قال لي ان هما complex يبقى less than 0. اوكي، المفروض احنا عارفين الكلام ده. خلاص، يبقى ال discriminant ايه؟ دي 4 اهي، b باور 2 minus 4ac more than 0. مين ال a ومين ال b ومين ال c؟ ادي ال a ادي ال b ادي ال c. b باور 2 نيجاتيف 4 باور 2، يا تكتبها لي نيجاتيف 4 باور 2 في براكت، يا اما تكتبها 16 على طول. ليه؟ لان الباور 2 هتكنسل النيجاتيف، لو ما كتبتهاش ببراكت هتبقى غلط، الكالكوليتر هتحسبها غلط. minus 4 times ال a اللي هي 2 times ال c اللي هي k. طيب بعدين 16 تنزل، 4 times 2 هتبقى 8 k more than 0. يا ريت محدش يقول لي 16 minus 8 ارجوكوا، عشان بشوف الغلط ده كتير قوي. دي معاها k دي معهاش k، فانا هوديها الناحية التانية على طول، تروح بالنيجاتيف عشان هنا كأن قدامها بوزيتيف. ماشي، نيجاتيف 8k زي ما هي more than نيجاتيف 16. طيب بعدين هنودي دي هناك هي تايمز، هتروح هناك divided نيجاتيف 8. وانت بتعمل خد بالك، وانت بتعمل divided للنيجاتيف بتغير المور than دي هتبقى less than، يبقى k less than نيجاتيف 16 divided نيجاتيف 8 هتبقى 2. يبقى هختار k less than 2، يبقى نختار k less than 2. يا رب تكونوا استوعبتوها وبقت سهلة عليكم. اوكي، يبقى نختار k less than 2. k less than 2. ماشي، ودي اختارنا دي. اللي بعده the solution set of the inequality، واعطيك ال inequality اهي، ممكن ارسمها سهلة واحلها. طبعا دي هنعملها على الكالكوليتر واطلع ال 2 روتس بتوعي، هدخل على الكالكوليتر ال 1 وال 5 والايه النيجاتيف 5 والزيرو، بنعرف نعملها كلنا. وابدا اقسمها، تعالي نقسمها. هيطلع لي 2 روتس، ايه 2 روتس دول كام وكام؟ هيطلع لي 0 and 5. same opposite same الاكس باور 2 الاكس باور 2 زي ما انت شايف بوزيتيف، يبقى بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. طيب انا عايزه الليس ذين، يعني عايزه النيجاتيف، or equal يعني عايزه الزيرو، يعني من اول 0 لحد 5 والاتنين closed، يبقى هاخد الاتنين ايه closed. اوكي، اللي بعديها if the two roots of the equation a x power 2 plus bx plus c equal 0 are 4 and 5. عندي 2 roots 4 and 5 وبيقول لي then b plus c over a equal مين؟ أول حاجة هيجي في بالي على طول إن السم، أجيب السم of 2 roots وأجيب البرودكت. السم of 2 roots هعمل لهم بلس، يعني 4 و 5 هيكون 9. طيب الرول بتاعنا ايه؟ نيجاتيف b over a. البرودكت اجيبه ازاي؟ البرودكت عندك هيبقى equal 4 times 5 equal 20، يبقى 20 هتبقى equal الرول بتاعنا c over a. c over a. طيب انا عايزه b plus c over a، اعملها ازاي؟ طيب ما انا عندي c over a اهي، وعندي نيجاتيف b over a. تفتكروا ممكن نعملهم ايه عشان نطلع الشكل ده؟ هعمل لهم ماينس اكيد، عشان نيجاتيف ونيجاتيف يبقى بلس، يبقى c نيجاتيف نيجاتيف يبقى بوزيتيف b. وطبعا طالما هما سيم دينومينيتور فهكتب الدينومينيتور مرة واحدة، يبقى c بلس b هي b بلس c. يبقى انا عملت 2 نمبرز عملت لهم ماينس، اللي sum اللي هو 9 والبرودكت اللي هو 20. انا عملت البرودكت ماينس السم، يبقى 20 ماينس 9 equal 11، يبقى الإجابة هتكون 11. تعال نشوف الجزء اللي بعده number 8. The measure of central angle of circle
of radius اعطينا radius length ب 15 opposite to arc اللانس بتاعنا بتاع الارك ايه 5 باي. طيب وعايز ال central angle الانجل سيتا براديان اجيبها ازاي؟ الرول بتاعنا L over R ال L عندك بكام؟ ال L اللي هو 5 باي وراديوس عندك 15 هنعملها هتطلع باي over 3 بس دي براديان انا عايزاها بالديجري اعمل ايه؟ مفيش هشيل الباي دي واكتب مكانها 180 over 3 هتطلع براديان هتطلع 60 بالديجري سوري هتطلع 60 ديجري. طيب يلا بينا نمبر 9 7 باي over 6 عايزة اشوفها هي موجودة في انه كواد بعمل لها تايمز هشيل الباي دي واكتب مكانها 180 فهتطلع 210 تفتكروا 210 دي موجودة في انه كواد؟ اهي ادي الفيرست اهو second third fourth الثيرد موجود في فين بقى من اول 180 لحد 270 ومن 270 360 ده الفورث. طب انا عندي ايه بقى؟ عندي 210 يبقى موجودة فين ما بين ال 180 وال 270 يبقى هي موجودة في الثيرد. طيب تعالى نخش على نمبر 10 بيقولي عايز الماكسيمم فاليو اوف ذا فانكشن وهعطيك الفانكشن اهي وعايز الماكسيمم فاليو. طب هي دي بتتقسم ازاي؟ اهي في مينيموم وفي ماكسيمم بجيبهم ازاي من النمبر ده اللي جنب الساين. هي بتبقى شكلها ايه الساين بتبقى طالعه لفوق كده وكده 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 وهكذا. الماكسيمم اعلى بوينت بتوصل لها هي دي وبتكون 2 والمينيمم اعلى اقل بوينت بتوصل لها ودي بتبقى نيجاتيف 2 اللي هي بيبقى اسمه رينج من نيجاتيف 2 ل 2 اللي هو النمبر اللي جنب الساين. دي المينيمم ودي الماكسيمم هناخده انه طبعا هياخد مين؟ هاخد 2. تعالى نخش على الجزء اللي بعده الجنرال سوليوشن في ناس كتير مش بتحبه نعمله ازاي؟ ركز بقى معايا بنعمل ازاي الجنرال سوليوشن. اهي هعملها اهي هبدأ اكتب هو بيقول لي ان tan 5 ثيتا equal كوتان 4 ثيتا. اول ما اشوف التان equal كوتان فانا بعمل لهم sum على طول السم بتاع التو نمبرز دول او التو انجلز 5 ثيتا plus 4 ثيتا ودي بتبقى equal الرول بتاعها 90 plus 180 n او ممكن نكتبها بدل 90 نكتبها ممكن نعملها عشان هو عايز general solution وكلها باي فبقى كاتبه ان هي باي over 2 دي 90 ودي هنا هتبقى باي ان 5 plus 4 تكون 9 ثيتا equal باي over 2 plus باي n. طب انا عايزه الثيتا لوحدها فهعمل divided by 9 يبقى نعمل الايكويشن كلها divided by 9. هنا دي كأنها half divided by 9 هتبقى 1 over 18 plus divided by 9 هتبقى باي over 9 وفي n على جنب. هختار انا واحدة فيهم هختار C اللي هي عندي باي over 18 plus باي over 9 n. اوكي تعالى نشوف الجزء اللي بعده. هنا بيقول لي اعطيك هنا opposite figure زي ما انت شايف هنا then cosine ثيتا هنا equal ايه واعطيك right angle triangle وعايز الكوزاين ثيتا. الثيتا دي طبعا مش جوه triangle فانا عايزه اللي جوه triangle فانا بدل ما هي ثيتا هعملها دي كوزاين 180 minus c. اشمعنى؟ ما دي كلها ب 180 فانا عايزه دي فاعمل 180 minus السي دي عشان ايه انا هتعامل بالسي. طيب ال 180 بتغير الكوزاين؟ لا هتخليها كوزاين زي ما هي بس عشان احنا في السكند استك اهو عشان احنا في السكند الساين بس هي البوزيتيف فهتبقى الكوزاين بالنيجاتيف. اوكي ونجيب الكوزاين عادي كوزاين adjacent over hypotenuse. طب انا ما عنديش الادجيسنت اجيبه ازاي؟ هعمل 13 باور 2 minus 5 باور 2
هتطلع 12. يبقى هتبقى النيجاتيف دي اللي هي اصلا اللي احنا لسه قايلين عليها نيجاتيف 12 اوفر الهايبوتنس 13، يبقى هتبقى دي. تعال نشوف بقى السؤال ده تريكي شوية او في شغل شوية. تعال نشوف يتحل ازاي. نمبر 13 وهنا بيقولي عايز دي طبعا رسمة الساين فانكشن، وعايز الاريا اوف ريكتانجل ABCD اللي هو ده، والاريا بتاعت الريكتانجل التاني XYZ. فاحنا هنشوفه كل واحدة ال A دي هتبقى كام وال B دي هتبقى كام. لو احنا عملنا على الكالكوليتر بتاعتك هتعمل شيفت، هو طبعا دي ساين، فانت هتجيب الكالكوليتر بتاعتك وتشوف اللود 2 اوفر 2 دي قصادها انجل كام، ما دي الانجل، فهتعمل شيفت ساين لمين؟ للود 2 اوفر 2 وتعملها هتلاقيها 45، يبقى الاي دي مكانها 45. تمام، دي اللي هي في الايه في الفيرست ايه في الفيرست كواد. طيب البي دي ممكن لو عملناها دي هتكون في السكند كواد، لو عملت شيفت ساين هتطلع برضه 45، بس انا هعمل 180 ماينس ال 45 هتكون 135 عشان اجيبها في السكند. اللي بعدها ده بيكون في الثيرد، اللي بعده هيكون في الفورث وهكذا. طيب الثيرد تعال نشوف هنا هتبقى عند النيجاتيف هاف، هعمل برضو شيفت ايه شيفت ساين للهاف هتبقى 30 برضو، هي نفس الايه 45 شوية فين دي شيفت ساين للهاف هتبقى 30، يبقى هي المفروض تبقى 30 بس احنا عايزينها في الثيرد كواد. فهعمل ايه عشان اجيبها في الثيرد كواد؟ طبعا بعمل 180 اهي استك اهي، عايزاها في الثيرد بعمل 180 بلس، عايزاها في السكند اعمل 180 ماينس، عايزاها في الفورث اعمل 360 ماينس. ماشي، احنا قلنا عايزينها في الثيرد هعمل 180 بلس ايه 30، 180 بلس 30، كل دول بعرفهم الاول بعد كده اشوف ايه هعمل ايه. ادي 210. اللي بعديها عايزينها في الفورث فهنعمل 360 ماينس 30 وهتطلع ايه 330، يبقى دي هتبقى 330. طيب انا بعمل كل ده ليه بقى؟ عشان اعمل لهم اشوف اللينث ده كام. اللينث ده اجيبه ازاي؟ دي كلها 135 ودي 45، يبقى اعمل دي ماينس دي هيجيب لي الاي بي. يبقى اجيب الاي بي ازاي؟ 135 ماينس 45 هيديني اللينث ده قد ايه. طبعا اللينث ده اللي هو الويت ده معروف اهو موجود عندنا اللي هو 2 اوفر 2. اوكي طيب تعالوا نعملها كده ايه نعرف نحلها. خلاص هنعملهم ماينس ونشوفهم هيطلعوا كام. المفروض دول هيطلعوا 90، يبقى الاريا هنا جاهزة اهي، بقت جاهزة معانا اللانس ب 90 والويتس عندي بروت ايه بروت 2 اوفر 2. فاضل لي عندي ريكتانجل التاني. تعال نشوف الريكتانجل التاني. المفروض ان انا هعمل نفس الكلام 330 ماينس ال 210 عشان اشوف اللانس ده بكام اللي هو الاكس ال. فبعمل 330 ماينس 210 هيطلع كام؟ هيطلع 120. يبقى اللينس الحتة دي بس ب 120. اوكي تايمز البارت ده قد ايه؟ البارت ده بهاف، ماليش طبعا دعوة بالنيجاتيف، مفيش لينس بالنيجاتيف. اعمل الكلام ده كله هيبقى 3 اعملها على الكالكوليتر بتاعتك هتبقى 302 over 4 302 over 4. اوكي تمام، يبقى دي كلها هتبقى 302 over 4 اهي 302 فين هي over 4 اللي هي ايه. تمام تعالوا نخش على اللي بعده. L and M are two roots of the equation وعايز الفاليو بتاعت اللي قدامك ده. اول ما تشوف الكلام ده جيب لي L بلس M
اللي هو السم، وجيب لي ال ام اللي هو البرودكت. من غير ما تفكر، السم اللي هو نيجاتيف بي اوفر ايه، نيجاتيف 7، دي النيجاتيف بتاعت الرول ودي النيجاتيف بتاعت 7 اوفر ايه اللي هي 1، يعني هتطلع 7. ال ام سي اوفر ايه، ادي A وادي B وادي C، ال A هنا طبعا ب1. سي اوفر ايه اللي هي 3 اوفر 1 اللي هي 3. خلاص جبتهم، ماشي. تعالى نشتغل بقى. ال باور 2 ام بلس ال ام باور 2، هاخد common factor ال ام، حاجة من هنا وحاجة من هنا. اخدت ال من هنا وام من هنا، اتبقى ال بلس اخدت ال من هنا وام من هنا، اتبقى ام. خلاص يبقى ال ام تايمز ال بلس ام. ال ام عندك بكام؟ ب3 تايمز ال بلس ام عندك بكام؟ ب7. 7 تايمز 3 طبعا 21. تهيألي سهل. تعال نشوف اللي بعديها. بنعمل ريشيو لان عندي similarity. AB over اللي قدامها corresponding DF، يبقى AB عندك ب2 over DE ب4 equal اللي بعده BC دي unknown احنا مش عارفينها over اللي بعديها EF مش محتاجين نرسم اهي EF ب8. واعمل بقى Caesar's way 2 times 8 over 4 واعملها هتطلع ايه طبعا ب 2 times 2 هتطلع 4. اوكي. اللي بعديها the ratio between the perimeter of two similar polygon بكام عندي؟ ب 4 to 9. ده البيريمتر خد بالك، يعني ده السكيل فاكتور. وعايزة ريشيو ما بين الاريا اللي يبقى ال 4 over 9 هعمل لها باور 2 على طول، يبقى الاريا هعمل لها باور 2 هتبقى 4 باور 2 وال 9 باور 2 هتبقى 16 over 81. طيب تعال نشوف اللي بعديه. DE over DE parallel BC، وعطينا ان 2AD equal DB. DB اهي و AD اهي. الريشيو بتاعت كأن هنا في 1، الريشيو بتاعت ال AD هتبقى 1 كأنها 1 بورت يعني، وال DB طبعا ايه 2، يبقى 1 to 2. ودول مش لانسز خد بالك، دول ريشيو. طيب وعطينا الدي اي ده 4 سنتيمتر. خلاص طالما parallel يبقى دول similar. فين ال two triangles similar؟ طبعا همشي نفس الروتيشن ADE similar ل ABC الكبير، وتبدأ تعمل الريشيو بتاعتك AD over مين؟ AD over AB equal DE over BC. تعال نكتب النمبرز بقى بتاعتنا. AD عندك بكام؟ مش هو لانث، هو الريشيو بتاعته 1، والاي بي كلها كام؟ عشان في ناس بتغلط 1 و 2، يبقى الريشيو بتاعتها كلها 3. طيب الدي اي 4 سنتيمتر. البي سي انا عايزه اجيبه، هعمل ده تايمز ده هتطلع طبعا ايه 4 تايمز 3 هتبقى 12. اظن سهله مفيهاش حاجه. تعالوا نخش بقى على الانجل بايسكتور. ازاي اشتغل انجل بايسكتور؟ ممكن نعمل AB over AC equal BD over DC، دي طريقة. ممكن تعمل طريقة تانية، اللانس على البورت equal اللانس على البورت، يعني AB over DB ده على ده equal اللانس التاني AC على CD. يعني عندي اللانس هنا 27 over 18 equal AC 15 على الCD اللي انا عايزة اجيبه. لا انا مش عايزة اجيب الCD، انا عايزة اجيب الAD. طب ما انا محتاجة عشان اجيب الAD لازم يبقى عندي البورت ده، فاعمل ده تايمز ده واجيب الCD. CD هتطلع اعملها على الكالكوليتر بتاعتنا هتطلع 10 سنتيمتر، يبقى دي طلعت ب10. طيب الرول بتاع الAD ايه؟ بعمل سكوير روت كبيرة كده، بعمل حاجتين تايمز بعض ماينس حاجتين تايمز بعض. مين الحاجتين دول؟
اللي هما التو لانسز دول بتوع التو sides of angle اللي هما 27 وال 15 minus التو بورتس اللي تحت اللي هما 10 وال 18. وبالكالكوليتر بتاعتك الجميلة وحط لنا دي عليها تطلع 15. تعال نخش على نمبر 19. هنا عطينا انجل هنا 40 وعطينا length of arc ده ب 130 اللي هو CE وعايز دي. اول بتاعتنا كنا واخدينها دي حاجة قديمة يعني. انجل A اللي هي 40 equal half الارك مين؟ الارك CE minus الارك DB. اوكي ودي دي هناك بالتايمز فكل ده هيبقى equal هيبقى equal 80. 40 times 2 هتبقى 80 يبقى 130 minus DB equal 2 times 40 هتبقى 80. ودي دي هنا كده ودي هنا مكانها يبقى DB equal 130 minus 80. نعملها هتطلع 50. اظن سهل. تعال نخش على اللي بعده. هنا بقى دي تريكي شوية خلي بالك بقى خد بالك معايا. نمبر 20 هنا عايز الاريا اوف تراينجل اللي عمل له شادو ده CED. وهنا بقى الحاجة التريكي عندنا ازاي اطلع البيز والهايت. مين البيز ومين الهايت؟ بص بقى معايا البيز اهي البيز هو CE والهايت اي perpendicular line عليه اللي هو ده يبقى ده الهايت وده البيز. اوكي يبقى لو عرفت ده وده خلاص الموضوع خلص. طيب انا عندي ايه تاني بقى؟ اعطيني هو رايت انجل زي ما انت شايف اهو ويعطيني ان ده بارلل لده. طيب ممكن احنا نعمل ريشيو ايه بقى؟ لو عملنا AE over EC هيبقى equal مين؟ على الناحية التانية على طول AD over DB. طيب تعالى نكتبها كده يعني AE ratio بتاعت ال parallel lines over EC هيبقى equal AD over DB. طيب تعالى نكتب النمبرز كده. AE هشيلها واكتب مكانها 8 هي ب 8 والDB هشيلها واكتب مكانها كام يا حبايبي؟ 3 سنتيمتر. طيب يعني ده تايمز ده equal 8 تايمز 3 يعني ال AD واحدة واحدة كده تايمز ال EC equal 8 تايمز 3 اللي هي 8 تايمز 3 اللي هي كام؟ اللي هي 24. طيب هي AD اللي انا قلت لك عليها دي هايت والEC اللي هي بيز يبقى فاضل لي اكتب ايه؟ اكتب لي هاف. مش هي هاف تايمز بيز تايمز هايت. البيز عندي CE تايمز الهايت عندي AD. طب ما التايمز بتاعهم دول ال AD وال CE بكام؟ ب 24 يعني شيل دول واكتب مكانهم 24 يبقى half times 24 equal 12 وطلعت الإجابة في الآخر 12. دي من الحاجات التريكي عايزة ايه تفكير شوية. تعالى نخش على 21. اعطيني هنا tangent وانتوا عارفين طبعا tangent باور 2 equal مين times مين؟ CA times CD. يبقى AB باور 2 خد بالك من باور 2 ما تنساش equal AC times AD كله. AC عندنا ب 9 AD كله اللي هي 9 و 7 9 و 7 هتكون 16. هكتب الكلام ده كله واعمل له سكوير روت هيطلع ال AB ب 12. اوكي السؤال اللي بعده ده مش علينا ملغي اللي هو الباوربوينت. تعال نخش على اللي بعده. عندي AB ده intersect CD at E. طيب الرول بتاعنا كان ايه بقى؟ الرول بتاعنا كنا بنعمل ده times ده equal ده times ده يعني AE times EB equal CE times ED. في ناس بتتلخبط وتعملها ريشيو لا هي times. تمام AE عندك بكام؟ x minus 1 times EB ب x plus 1. جميل. CA عندي ب 3 AD ب 8 3 times 8 ب 24
طيب حد فاكر كنا بنفك دول ازاي؟ حاجتين زي بعض عكس بعض في الساين. first times first second times second، يعني x باور 2 نيجاتيف طبعا 1 times 1 ب 1. وابدأ احلها عادي وادي ال 1 الناحية التانية equation، يبقى x باور 2 equal بلس 1 هتروح هناك هتبقى 25. هعمل لها سكوير روت، يبقى x equal سكوير روت لل 25 هتبقى ايه 5. اظن سهل. تعال نخش على 24 وده angle bisector بس exterior angle bisector. exterior angle bisector من بره شايف بيعمل angle bisector للي بره. two sides اهم اللي هو AB و AC. طيب الرول بتاعنا كان ايه؟ تعال نشوف واحدة واحدة. بنعمل ال AB over ال AC، السايد over السايد، على مش انا رحت للبي اخد بقى من البي للبايسكتور يعني بي دي، ومن السي للبايسكتور يعني سي دي. الاي بي عندك ب8 سنتيمتر، الاي سي عندك ب4 equal بي دي. طيب بي دي فيها قانون صح؟ هسمي ده اكس، انا مش عارفه سي دي هسميه اكس، يبقى البي دي كله اللي هو اكس بلس 6 والسي دي اللي هو اكس. ماشي. طيب بعدين يلا بينا نحلها. 8 over 4 اللي هي half اللي هي 2 سوري، يبقى كأنها 2 over 1 equal x plus 6 over x. ده times ده وده times ده، x times 2 يعني 2x، 1 times اي حاجة هي x plus 6، وادي الاكس هناك بالنيجاتيف يبقى 2x minus x equal 6. يعني الاكس في الاخر equal ايه؟ يبقى طلعت الاجابة 6. اوكي اظن سهل، يبقى السي دي ب6. تعالوا نخش على الجزء اللي بعده. وهنا عاطيني كذا parallel line وعايز الاكس، ممكن اعمل ده over ده equal ده over ده، او ده over ده equal ده over ده، مش هتفرق. شوف عايز تعملها ايه، مش هتفرق معايا. يعني ممكن نعمل الاكس minus 4 over البارت التاني x minus 2 equal 6 over 10. اوكي، وبعدين نعمل ده scissors way ده times ده، يبقى 10 تخش هنا وهنا يبقى 10x minus 40. 6 times x يبقى 6x، 6 times 2 يعني 12. هودي 6x هنا بالنيجاتيف وال40 تروح بالبوزيتيف، يعني 10x minus 6x، ال40 تروح بالبوزيتيف minus 12. 10 minus 6 هتبقى 4x، وهنا 40 minus 12 تبقى 28. دي تروح هناك divided by 4 هتطلع ب7، يبقى الاكس عندي هنا ب7. هنا دي بقى ايه، من واضح انها similarity، اعطيك الانجل دي قد دي، وطبعا الاي دي كمان انجل، فهعمل triangle مين similar لمين بقى. المرة دي همشي بعكس rotation، يعني لو مشيت AED هقول ال A تاني عشان هي common angle، بعدين ال D الايكوال بتاعتها مين B، يبقى همشي ABC كل واحدة مع الايكوال بتاعتها، ال E قد ال B. بعدين هعمل على طول الريشيو بتاعتي، هعمل ريشيو، اعمل AE عندي بكم؟ AE ب4 سنتيمتر over AB unknown، انا هسمي ده x انا مش عارفاه، يعني AB كله عبارة عن 3 plus x. بعدين AD ب3 over AC دي كلها اللي هي 4 plus 2 هتكون 6. واعمل يلا بينا scissors way، ال3 هتخش هنا وهنا، وال6 times 4 هتكون 24، او اعمل لها simplify، بدل 3 over 6 دي هتطلع half. ماشي، يبقى 2 times 4 equal 8، 2 times 4 equal 8. وبعد كده و x 3 plus x زي ما هي times 1 هي و 2 times 4 8، ودي 3 هناك بالماينس، يبقى ال x equal 5. يبقى ال x طلعت بكام؟ ب5. طيب تعالى بقى دي بقى فكة
وعايزة تركيز. يلا بينا نركز بقى فيها. هو عايز ايه هنا؟ عطينا ايه؟ دول كلهم parallel، وعطينا ان الاريا بتاعت سي دي زد واي. فين سي دي زد واي؟ ده كله ب20 الاريا بتاعته. وعايز الاريا بتاعت دي اي ال زد، عايز ده. اوكي. طيب انا عندي ايشو هنا طبعا، دي كأنها 1 1 1 كلهم قد بعض. طيب لو انا عايزه اعمل similarity ما بين تعالى كده عشان عايزين مساحة بقى، عشان ايه دي هتاخد شغل مننا شوية. مهم. انا هعمل ايه بقى؟ ريشيو ما بين triangle ACY. لو انا عايزة اعمل ACY ده over triangle التاني، كلهم طبعا similar عشان parallel، ACY مع ADZ مثلا. ADZ ADZ. طيب ريشيو كام؟ ACY اهي دي ريشيو بتاعتها 2، و ADZ الريشيو بتاعتها دي كلها ايه 3 عشان هما 3 parts، يبقى 2 to 3. بس طبعا الريشيو دي هعملها باور 2، يبقى دي هتبقى 4 over 9. اوكي. طيب الريشيو بتاعتنا دي اللي هي ايه؟ ده كله unknown، احنا هنسميه مثلا x. ده كله unknown اهو، اسميه x. يبقى كأنه equal ال ACY ده انا مش عارفاه اسميه x، واللي هو ال ADZ كله عبارة عن x و20، x plus 20. يلا بينا نعمل ايه سيزر سوي ونطلعها. ده تايمز ده وده تايمز ده، وهطلع الاكس. هتبقى الفور تخش هنا وهنا، يبقى 4x plus 80 equal 9x. وادي الفور اكس هناك بالنيجاتيف، 9 minus 4 هتبقى 5x equal 80 divided by 5 هتبقى الاكس بكام؟ ب16. يبقى الاكس يعني الاريا بتاع التراينجل اللي فوق ده انا جبتها خلاص ب16 اهي، دي انا جبتها ب16. اوكي، اللي هو الاي سي واي. طيب انا عايزه الريشيو بتاعت التراينجل، عايزه الاريا بتاعت الشكل قصدي اللي هو دي اي ال زد. اجيبه ازاي؟ هعمل برضو ريشيو ما بين الاريا بتاعت مين ومين بقى؟ اي دي زد. اي دي زد اللي انا لسه جايباه ده اللي هو الكبير، اللي هو 16 و 20، على الريشيو بتاع التراينجل الكبير خالص اللي هو ال ال AEL كله. طيب ال ADZ الريشيو بتاعته 3، ال AEL كله يعني 4، كل ريشيو دي اعمل لها باور 2. هتطلع كام؟ هتطلع 9 over 16. اوكي. طيب الريشيو بتاعت ADZ ما احنا عارفينها بقى اللي هي 16 وال 20 يعني 26. اوكي 26. عايزين بقى التراينجل مين؟ الآية بتاعت ال AEL اللي هو التراينجل الكبير خالص ده تايمز ده اوفر ده، وهيطلع لي التراينجل الكبير خالص AEL هيطلع لي ب64. طيب انا مش عايزة كل ده، انا عايزة الصغنن ده خالص، فهعمل تراينجل اللي هو الكبير ده. انا عايزة الشكل اللي هو ده، انا عايزة DELZ. هعمل 64 ماينس الايه ال 26 اللي انا لسه جايباهم، فيطلعوا دول 28. 64 ماينس الايه 64 ماينس ال 26 هيطلع 38. سوري، minus 36 ولا 26؟ احنا عايزين ال 64 كلها احنا طلعناها، وعندي هنا ال ADZ كلها ب 36. سوري مش 26، 36. يبقى دي 36 هتكون
28. يبقى الإجابة في الآخر هتكون 28. اوكي، يا رب تكونوا استوعبتوها. طيب تعال نشوف اللي بعديها بقى. مقالي. عندنا الاساي question. عندنا هنا برضو سؤال حلو في شغل، عايز ايه شوية تركيز. يلا بينا نشتغل فيه. هنا عطينا ايه بقى؟ بيقولي عندي الاكس minus 5 x باور 2 minus 5x plus 7 equals 0، وعايز find the value of l باور 2 plus 5m minus 2lm. طب انا اول حاجة هعملها هجيب السم l plus m واجيب lm. لو انا مش فاهم اي حاجة في اي حاجة بعمل الخطوة دي. negative b over a يعني 5 و c over a يعني 7، خليهم على جنب هشتغل بيه. طيب هنا عطيني ايه؟ l باور 2 plus 5m minus 2lm. طيب ايه رأيكم ممكن نعمل ايه فيها دي؟ l باور 2 اهي اللي هي كأنها x باور 2 صح؟ يعني لو حطيت هنا مكان ال x باور 2 دي كل x حطيت مكانها l، ما ده روت الايكويشن. يعني ممكن نحط هنا مكان ال x باور 2 l باور 2 عادي minus 5l مش هتقول حاجة plus 7 equal 0. ما هي روت الاكس هي الام هي ال. طيب انا عايزه ال باور 2 بكام؟ ودولي الحاجات دي كلها الناحيه التانية. يبقى ال باور 2 equal 5l minus 7. يعني ممكن نشيل دي ونكتب مكانها ايه؟ 5l minus 7 plus 5m minus 2lm. 2lm خلاص ما فيهاش مشكله، اشيل lm واكتب مكانها مين؟ 7 عشان نخلص من الحوار ده. طيب 5l plus 5m ما تاخد 5 common factor يبقى l plus m minus 7 زي ما هي minus 2 times 7 14. l plus m انا عندي l plus m ب 5 يعني 5 times 5 minus 7 minus 14. اعملي كل ده بالكالكوليتر تطلع 4 وخلصت على كده. اظن سهله، هي تريكي شويه وعايزه تفكير. تعال نشوف اللي بعديها. اللي بعديها هنا بيقول لي ايه؟ بروف ان خلاص دي كده تمام. خدها سكرين شوت بقى، ذاكرها افهمها، حاول تحلها لوحدك. خش على اللي بعده. اللي بعديها عايز ايه؟ اهي اللي بعديها بيقول لي عندي ده AB equal AD. اوكي، وده انجل بايسكتور اهو الانجل A، وعندي بال لاين، وبيقولي بروف ان AY ده كمان بايسكتور ل BAC. طيب تعالوا نشتغل واحدة واحدة كده. الانجل بايسكتور ده بيدينا ايه؟ AD على ال AC صح، السايد على السايد AD over AC equal ارجع من دي للبايسكتور يعني دي x over XC، وخليها دي على جنب step 1 عشان هو ايه؟ سنس ان ده بايسكتور يبقى ايه عايدينا ريشيو دي. اوكي طيب وعندي بارلل، سنس ان عندي بارلل هيدينا ايه البارلل ده؟ يبقى مين اوفر مين؟ الدي اكس اوفر الاكس سي، دي اكس اوفر الاكس سي الناحية التانية مين على مين؟ equal بي واي اوفر واي سي. حاول اي معلومة انت عارفها اكتبها، يعني ما يخضكش المنظر ده. اي معلومة عارفها اكتبها واكتب عليها دي step number 2. خلاص مش دي اكس اوفر اكس سي هي دي هي دي، يبقى اكيد الاي دي اوفر الاي سي هيبقى ايكوال برضو مين؟ بي واي اوفر واي سي. طيب اي دي اي بي، طيب ما اي دي هو اي بي، يعني ممكن اشيل اي دي واكتب مكانها اي بي. تمام، يعني اي بي اوفر اي سي equal بي واي over واي سي. اظن وضحت شوية. اي بي over اي سي side على side equal بي واي over واي سي. يبقى ده بايسكتور ولا لا؟ يبقى اقوله يبقى الاي واي ده بايسكتور للايه؟ للانجل بي اي سي.
وبكده خلصنا احنا المحافظة دي كلها. كان فيها كذا سؤال تريكي شوية، عايز تفكير، عايز مش من اول مرة هتجيبها. حاول تحل الحاجات دي تاني وتبص على الحل اللي انا حلاه. وبالتوفيق يا شباب، مكملين في السلسلة ان شاء الله في حل الامتحانات. واي امتحان انت عايز حله ممكن تكتب لي في الكومنتس عايز امتحان ايه وابدأ احله معاك. وسلام.